لك الحمد يا ذا الجود والمجد والعلا، تباركت تعطي من تشاء وتمنع. إلهي وخلاقي وأنسي وموئلي، إليك لدى الإملاق واليسر أفزع. إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي، فعفوك عن ذنبي أجل وأوسع. إلهي لئن أعطيت نفسي سؤلها، فها أنا في أرض الندامة أرتع. إلهي ترى حالي وفقري وفاقتي، وأنت مناجاتي الخفية تسمع. إلهي فلا تقطع رجائي ولا تزغ فؤادي، فلي في بحر جودك مطمع. إلهي لئن خيبتني وطردتني، فمن ذا الذي أرجو سواك وأتبع. إلهي أجرني من عذابك، إنني ضعيف ذليل عند بابك أخضع. إلهي فآنس وحشتي وامح زلتي، ورحمك لي في القبر مثوى ومضجع. إلهي لئن أخرت عني حوائجي، فحبل رجائي منك لا يتقطع. إلهي أذقني طعم عفوك يوم لا بنون ولا مال ولا جاه ينفع. إلهي إذا لم ترعني عشت ضائعا، وما دمت ترعاني فلست أضيع. إلهي إذا لم تعف عن غير محسن، فمن لفؤاد للجوى يتجرع. إلهي لئن فرطت في طلب التقى، فما زلت خلف العفو أقفو وأتبع. إلهي لئن أخطأت جهلا، فطالما رجوتك حتى قيل ها هو يجزع. إلهي ذنوبي جزت الطود وتلت، وصفحك عن ذنبي أجل وأرفع. إلهي يكفي ذكر طولك فاقتي، وعيني إذا عدت خطاياي تدمع. إلهي أنلني منك روحا ورحمة، فلست سوى أبواب عفوك أقرع. إلهي لئن أقصيتني وطردتني، فما حيلتي يا رب أم كيف أصنع. إلهي حليف الحظ في الليل ساهر، ينادي ويدعو والمغفل يهجع. يناجيك يا الله بالذل راجيا، لرحمتك العظمى وللخلد يطمع. إلهي يمنيني رجائي سلامة، وقبح خطيئاتي علي يشيع. إلهي فإن تعفو فعفوك منقذي، وإلا بقيت أمام ذنبي أجزع. إلهي فاحشرني على دين أحمد، تقيا نقيا قانتا